السلام عليكم. هذا الفيديو هذا غادي يكون تتمة الفيديوهات السابقة اللي كانت متعلقة لي موداليتي دو رومبورسمون دان امبران انديفي. في الفيديوهات السابقة كنا شفنا لا موداليتي دي رومبورسمون باغ انويتي كونستانت، la modalité de remboursement par amortissement constant, la modalité de remboursement infini. كنا كذلك تكلمنا على la notion très importante ديال l'équivalence. Aujourd'hui inchallah غادي نتحدثوا على deux lois اللي هما très importantes اللي هما la loi des annuités et la loi des amortissements. بداية فاش كنقولوا la loi فلا loi غادي تعطينا فكرة على كيفاش les annuités كيتغيروا، يعني في الحالة ديال l'amortissement ديال الغومبورسمون باغ امورتيسمون كونستون. لأن التذكير هاد لا لوا هادي لا لوا الأولى ديال لي زانويتي كتطبق في حالة لا موداليتي دو رومبورسمون باغ امورتيسمون كونستون، ولا لوا دي زامورتيسمون كذلك كتعطينا كتوصف لنا الطريقة باش كيتغيروا لي زامورتيسمون ولكن في الحالة ديال الموداليتي دو رومبورسمون باغ انويتي كونستانت. دونك غادي نطرقوا بداية لا بروميير لوا اللي هي لا لوا دي زانويتي. دونك عندنا لا لوا دي زانويتي كيف قلنا كنتحدثوا عليها في الغومبورسمون باغ امورتيسمون كونستان. دونك هاد لا لوا استيبول لينونسي سويفون. دونك عندنا لي زانويتي فاري دو فاسون arithmétique يعني في الحالة ديال لو غومبورسمون باغ امورتيسمون كونستان لي زانويتي دونك كيتغيروا بواحد الطريقة عن طريقة حسابية، يعني كيشكلوا لنا متتالية حسابية. متتالية الحسابية سيتادير الحدود ديالها كيكون كيتبدلوا بنفس اولا كيتغيروا بنفس بواحد العدد ثابت. هاد الثابتة هادي كنسميوها لا غيزون، دونك هي ناقص ام في تي، بمعنى كل ما دزنا من لا بيريود 1 لا بيريود 2 بيان سور كتنقص لانويتي وكتنقص بهذا القدر هذا اللي كيبقى ثابت اللي هو ناقص ام في تي. افيك ام هي لامورتيسمون كونستون واللي كيف كتعرفوا كيساوي المونطون ديال لومبران ديفيزي بار لا دوري، و تي هو لو طو دانتيغي، وبالتالي هاد الناقص ام في تي غادي تكون ثابته لان المكونات ديالها بجوج عباره عن يعني ثابته. اذا غننتقلوا للتاكد من هاد لا لوا هادي، غادي ننتقلوا للمثال السابق اللي كنا تعاملنا معاه او نيفو دو ليكسل. دونك الى رجعنا للمثال اللي كان عندنا، دونك كان عندنا ان امبران سميح. دونك كان عندنا ان امبران اللي المونطون ديالو هو كيف كتلاحظوا هنا 100,000 درهم. كان عندنا لو طو دانتيغي 10% وكانت عندنا لا دوري هي 5. دونك هنايا عندنا لو طابلو دامورتيسمون، ولا موداليتي كيف كتلاحظوا هنايا هي لامورتيسمون كونستون. يعني راحنا غادي نشوفوا فعلا واش هاد لي زانويتي اللي عندنا هنايا في هاد لا كولون هادي واش لي زانويتي فعلا كيتبدلوا بطريقه حسابيه متتاليه حسابيه. دونك الى درنا الفرق مثلا هنا غادي نحسبوا هاد الثابته هذه اللي هي ام فوا تي. ام كيف كتلاحظوا هنا في الطابلو هي 20,000، يعني هي 100,000 المونطون ديال لومبران مقسوم على 5 غتعطينا 20,000 كيف كتلاحظوا، فهي كتبقى كونستونت توت او لون ديال لا دوري دو لومبران. دونك الى جينا لهنا في هاد لا سيلول هادي حسبنا هاد المونطون هذا ام فوا تي. دونك غادي نديرو لا تساوي باردون، غادي نختارو ام هي 20,000 مضروبة دونك فوا لو طو هو عندنا 10%، دونك غادي تعطينا 2000. غادي تعطينا 2000. دابا خصنا نتاكدوا واش فعلا هاد لي زانويتي كيتغيروا بهاد لا غيزون ديال 2000، بمعنى كينقصوا ب 2000. كيف كتلاحظوا هنا فعلا عندي هنا 30,000 لانويتي الاولى، فاش دزت لانويتي الثانيه 28,000 بمعنى نقصات شحال 2000. كذلك فاش دزت لانويتي الثالثه عندي 26,000 دونك نقصات 2000. لانويتي الرابعه 24,000 نقصات 2000، ولانويتي الأخيرة 22,000 نقصات 2000. هي بالفعل إذن
في هذا المثال هذا عندنا لي زانويتي كيتغيروا يعني بطريقة حسابية، اللي هو الأساس ديالها هو ناقص 2000. هنا عندي ان فوا تي، دونك كيمشيو بطريقة كما قلنا تناقصية، ناقص اللي الأساس ديالها هو ناقص 2000. دونك غادي الفيديو اللاحق ان شاء الله غادي نشرحوا الاستعمال ديال هاد الخاصية هادي وفاش غتفيدنا من خلال يعني مثال تطبيقي.